حرف ال A يا جماعة مش ببساطة A ant و A apple، لا، الموضوع أكبر من كده بكتير. حرف ال A في منه short A وفي منه long A، أو الحرف لما بيتنطق بيبقى قصير اسمه short A، ولما بيتنطق طويل شوية زي ما هنشوف بعد كده هيبقى اسمه long A، أو المد بيبقى طويل شوية. هناخدهم برضو بالتفصيل، مش عايزاكم تقلقوا من الرموز اللي عندنا دي رموز الترانسكريبشن، أو طريقة الصوت بتاعه بيرمزوا لها بالرموز اللي انتوا شايفينها دي. لو مش عايزين تتعبوا نفسكم ان انتوا يعني تفهموها، خلاص مفيش مشكلة، بس انا عايزاكم تبقوا عارفين شكلها عشان هتكرر معانا بعد كده في فيديوهات الصوتيات الجاية بإذن الله. طيب اول نطق معانا لحرف ال A اللي هو الشورت ده، احنا هناخده الشورت الاول وبعد كده هناخد اللونج، فتعالوا ناخده الشورت الاول. اول حاجة ممكن حرف ال A يتنطق بالشكل ده، زي في كلمة كات اسمه آ بيتنطق شورت كات، هات، فات، كاب، ماب، مان، فان. ده أول نطق لحرف ال A معانا.